السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول ندوز لكم تطبيق آخر حول الزمرة التبادلية، يعني الجروب كوميطاتيف. هذا التطبيق هذا اش كيقول؟ أنا نقول لك. هو التطبيق قال لك نعتبر قانون التركيب الداخلي إطوال المعرف على E كتساوي R إطوال R بما يلي. هاد التطبيق هذا اش قال لك؟ هاهو لكل إكس إكغيك و إكس بريم إكغيك بريم appartient à E au carré. E هي مجموعة كتحتوي على جوج عناصر، على جوج مجموعات، يعني ار اطوال و ار، يعني ار اطوال و ار. دابا بحال كتقولنا عندك الزوج اكس ايكغيك كينتمي او، يعني اكس كينتمي ار اطوال، ايكغيك كينتمي ار. متفقين؟ اكس ايكغيك اطوال اكس بريم ايكغيك بريم كتساوي هاي اكس بريم فاصلة إيكغيك إكس بريم زائد إيكغيك بريم على إكس. السؤال ألف قالك بين أن جي إطوال زمرة ان جروب. السؤال الثاني، هذا السؤال ألف، هذا السؤال باء، قالك هل الزمرة هذه، عفوا أو ماشي جي، أو هذه المجموعة هل أو مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو إطوال تبادلية؟ يعني هل الزمرة أو مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو إطوال تبادلية؟ نبداو على بركة الله. تصنتو اش قلنا إلا بغات تكون أو إطوال زمرة؟ خاص يكون القانون في الأول، قلنا أولا خاص يكون قانون جميعي، ثانيا خاص يكون كيقبل عنصر محايد، ثالثا خاص يكون كيقبل عنصر مماثل. تصنتو غنحاولو نديرو لنبين أن عارضة الأولى، هاهي غدير بحال هكا عارضة الأولى، لنبين أن إطوال تجميعي. التجميعية خاص ثلاثة العناصر إكس إكغيك زد. متفقين؟ نذكرو بقاعدة الجميعية، خاص تبين أنه لكل إكس إكغيك زد ينتميان إلى واحد المجموعة نسميوها جي بصفة عامة إكس على حساب القانون. عندنا إطوال، يعني نديرو إكس بصفة عامة إطوال إكغيك إطوال زد اش كتساوي؟ خاص تبينها كتساوي إكس إطوال إكغيك إطوال زد. هادي عفوا خاص تبينها بحال قلت هادي، دابا هادي غتقلبها غتولي إكس إطوال إكغيك أقواس إطوال زد بحال هاكا. كتحل أقواس المرة الأولى والمرة الثانية كتحلهم بين هاد الجوج هادو. المهم راه الجمعية راه باينة، خاصكم تكونو عارفينها لحقاش فيه شرح في الفيديوهات السابقين. متفقين؟ دابا تصنتو هنا خاصك ثلاثة العناصر كينتميو لمجموعة، واحد المجموعة هنا عاطيك مجموعة أو، وهاد المجموعة أو كتحتوي على مجموعة الأزواج إكس إكغيك. يعني اش خاصك دير هنا؟ بحال كي قلت هاد إكس خاصك تعتبرها هي الزوج إكس إكغيك، إكغيك خاصك تعتبرها هي الزوج إكس بريم إكغيك بريم، زد خاصك تعتبرها هي الزوج إكس سكوند إكغيك سكوند. فهمتوني؟ متفقين؟ شوف لحقاش هنا عندك إكس إكغيك إطوال إكس بريم إكغيك بريم مقارنة مع هادي. هاد إكس خاصك تعتبرها هي المجموعة كاملة إكس إكغيك، هاد إكغيك خاصك تعتبرها هي إكغيك بريم إكس بريم إكس بريم إكغيك بريم. متفقين؟ شنو نقول؟ نقول ليكن هاي إكس إكغيك و إكس بريم إكغيك بريم و إكس سكوند إكغيك سكوند عناصر من أو، يعني
يعني عناصر من هاد المجموعة. متفقين؟ غنديرو لدينا، شوفو معايا دابا مزيان، هاي إكس إيكغيك إطوال بحال القوس، إكس بريم إيكغيك بريم إطوال إكس سكوند إيكغيك سكوند. اش تساوي هادي؟ انا مكفانيش شي ساعة فين غنكمل لكم هنا. شوفوا انا غنفتح الوطن نحاول باش نكملو هنا. دابا انا ما يكفينيش شي ساعة، تاش غنرجع لكم للسطار. واش فهمتوني؟ تاش غنرجع لكم للسطار مع الوطن نتوما غتبقاو غادي كتساوي بحال تبقاو غادي حتى في الاخر غتوصلوا لواحد النتيجة. دابا انا ما يكفينيش شي ساعة، تاش غنحاول نرجع لكم للسطار ونكتب لكم هنا كتساوي اش تساوي إكس إيكغيك غتطبق ما بداخل الأقواس هادي وهادي. هاد إكس إيكغيك إلا شاف هادي غتلقاها هي إكس بريم إيكغيك بريم. هاد إكس بريم إيكغيك بريم غتلقاها هي إكس سكوند إيكغيك سكوند. دابا ركزو معايا، إكس قلنا هي إكس بريم، هاي إكس بريم قلنا هي إكس سكوند، هاي فاصلة نقطة. إيكغيك هي إيكغيك بريم، هاي إكس بريم هي إكس سكوند، هاي زائد إيكغيك بريم هي إيكغيك سكوند، هاي على إكس يعني على إكس بريم. متفقين؟ دابا ملي وصلنا لهنا بحال اللي كتقول هادي غتعتبر بحال اللي كيدير واحد العنصر كرونت إكس وهذا واحد العنصر كرونت إيكغيك. ولي عندك هاد العلاقة كتالي إكس إيكغيك إطوال كرونت إكس فاصلة كرونت إيكغيك، حيت كرونت إكس هي إكس بريم إكس سكوند. دابا إلا قارنتي هادي مع هادي غتلقى إكس هي إكس إيكغيك هي إيكغيك إكس بريم راه هي كرونت إكس، يعني هي إكس بريم إكس سكوند. وغتلقى إيكغيك بريم هي كرونت إيكغيك، يعني هي إكس إيكغيك بريم إكس سكوند زائد إيكغيك سكوند على إكس بريم. نطبقو هاد العلاقة، تصنتو مزيان نوصفو هادشي بعدا كيفاش نطبقو. تصنتو عندك هادي هي إكس بريم، فين هي هاد إكس بريم دابا؟ هي إكس بريم إكس سكوند، يعني غتولي تساوي إكس بريم إكس سكوند فاصلة نقطة. هاي إيكغيك فين دابا هنا إيكغيك؟ هاي هي إيكغيك إكس بريم، فين دابا هاد إكس بريم؟ هي إكس بريم إكس سكوند. وفيكم اللي متفقش معايا؟ متفقين؟ دابا هاد إكس بريم هانتوما شوفو إيكغيك، هانتوما شوفو دابا هادي قارنتها مع هادي إكس بريم كاين هنا إكس بريم، هاي إكس بريم إكس سكوند، هاي هادي إيكغيك إكس بريم إيكغيك يعني هاي إيكغيك إكس بريم هي إكس بريم إكس سكوند زائد يعني زائد هاي خط كسر هنا اش كاين هنا إيكغيك بريم، يعني كاين إيكغيك بريم هنا اش كاين شوف إيكغيك بريم يعني هي هادي كامل إيكغيك بريم راه هي هادي كامل. ألوغ زائد خط كسري إيكغيك بريم إكس سكوند، شوف إيكغيك بريم إكس سكوند هادي راه إكس سكوند. متفقين؟ شوف واش دابا متفقين معايا؟ بلاتي تسناو لحقاش زعما كيبان لكم غنحاول نرجع للسطر شوية. هاي إكس بريم إكس سكوند هادي إكس سكوند فاصلة نقطة إيكغيك إكس بريم إيكغيك هاي إيكغيك إكس بريم إكس سكوند زائد خط كسري كبير. دابا إيكغيك بريم هي هادي كامل يعني هي إيكغيك بريم إكس سكوند هادي راه إكس بريم. نشوفو هادي واش إكس بريم ولا إكس، هادي راه إكس بريم، راه إكس بريم صافي هي هادي راه إكس بريم، كانت إكس بريم أنا تمسحات ليا. متفقين؟ دابا بشوية عليكم شوف هادي شوف تصدق دابا تشوف دابا ملي حولنا هادي حولنا هاد العبارة أول حاجة درنا حولنا هادي حولنا على هاد الشكل هذا. متفقين؟
موراها طبقنا العلاقة تاع كرونت اكس، سمينا هادي واحد الحرف كرونت اكس وهادي كرونت ايكغيك، ومثلناهم بهاد العبارات، حاولنا نقارنوهم مع العبارات. ملي سمينا هادي كرونت اكس وهادي كرونت ايكغيك هي ولات اكس ايكغيك اطوال كرونت اكس كرونت ايكغيك، قارنتها مع هاد العبارة لقينا اكس بريم راهي كرونت اكس، ايكغيك بريم راهي كرونت ايكغيك. دابا اش كاين عندك ايكغيك بريم يعني هي شحال؟ هي كرونت ايكغيك، يعني هي هادي كامل ايكغيك بريم اكس سكوند زائد ايكغيك سكوند على اكس بريم، سمحولي على اكس بريم، هادي اكس بريم هاي ايكغيك سكوند على اكس بريم على كاين هنا اش كاين اكس، يعني على اكس. متفقين؟ شوف هادي راه ايكغيك سكوند، ايكغيك سكوند هادي على اكس بريم. متفقين دابا في هادشي اللي درت ولا لا؟ نسيت القوس بطبيعة الحال. اشنو واحد المقامات هنا غتولي تعطيك اكس بريم اكس سكوند ايكغيك اكس بريم اكس سكوند زائد واحد المقامات هنا، المقام واحد هو اكس بريم، ها هو اكس. دابا عندك ايكغيك بريم اكس سكوند اكس بريم هي ايكغيك بريم اكس سكوند اكس بريم. واش فهمتوا دابا اش كندير؟ راه كنوحد المقامات بلاتي حقا يا مغيب. فين نحاول نرجع للسطر هنا، ندير خط كسري هنا، ندير اكس بريم هنا، هادي فايدة هي ايكغيك بريم اكس سكوند اكس بريم، اكس هاي. متفقين؟ زائد ايكغيك سكوند، هادي ايكغيك سكوند. واش متفقين؟ علاش؟ على اكس بطبيعة الحال. نسيت القوس. نتمنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضية هادي، دابا انا غادي معاكم بشوية بشوية. متفقين؟ دابا غضربها هادي غضربها في المقلوب، اش غتولي؟ هي اكس بريم اكس سكوند فاصلة نقطة إيكغيك إكس بريم إكس سكوند زائد خط كسري مقام واحد هو إكس بريم، باينة. هادي ضربتها في المقلوب، بحال كتقول شديت هادي ضربتها في المقلوب بحال كتقول شديت، ولات إكس إيكغيك بريم إكس سكوند إكس بريم زائد إيكغيك سكوند على إكس بريم في واحد على إكس. ضربتي في المقلوب غدير البسط في البسط والمقام في المقام. متفقين؟ هادي راه باينة. متفقين؟ يعني هادي تولي إيكغيك بريم إكس سكوند إكس بريم زائد إيكغيك سكوند. متفقين؟ تقدر تزيد واحد المقامات تاع هادي إلا بغيتي، تقدر تزيد واحد المقامات تاع هادي إلا بغيتي، إلا مبغيتيش تقدر تخليها بحال هكا. متفقين؟ حنا نخليوها خويا بحال هكا، حنا نخليوها بحال هكا. هادي دابا هادي اللي وصلنا ليها عقل، هادي اللي وصلنا ليها راه هي هادي. عقلوا مزيان عقلوا، أنا نحاول نقيدها لكم. هادي اللي وصلنا ليها راه هي هادي هاي. متفقين؟ دابا سمحولي عافاكم، دابا غنمسح السبورة باش نحاول ندوز لكم الحالة الأخرى، دابا أنا حسبت هاد الحالة، خصني ندوز نحسب الحالة الأخرى. تصنتو دابا غنحاول نمسح هاد السبورة هادي باش نكمل لكم، باش نبين ناس زمر. تصنتو دابا الحالة الأخرى شنو خصني نحسب؟ في الحالة الأخرى خصني نحسب، مسحت هادي، الحالة الأخرى خصني نحسب إكس إيكغيك، يعني غدير ولدينا أيضا، هنا الجملة ندير ولدينا أيضا، ها الامتحان هنا غدير ولدينا أيضا. متفقين؟ إطوال إكس بريم إيكغيك بريم أقواس بطبيعة الحال. دابا المرة الأولى حليت الأقواس هنا، المرة الثانية نحلهم هنا. إطوال إكس سكوند إيكغيك سكوند. ركزو معايا دابا مزيان، هادي غندير كتساوي، عوض ما نديرها هنا غنرجع للسطر ونديرها، لقيتها ما غيكفيني الاتساع. متفقين؟ ولا عرفت غندير؟ غنصغر ليكم بلاتي، نصغر ليكم بخطي بلاتي، تسناو غتشوفو. هاي إكس إيكغيك
اطوال اكس بريم يكريك بريم اطوال اكس سكوند يكريك سكوند. اش تساوي دابا هادي؟ شوفو معايا مزيان. هادي هي اكس بريم. دابا انا خصني نسبق هادي هي الاولى نحسبها. هي اكس بريم. هاي شوفوا هاد يكريك اكس بريم، يعني هذا اش ولد يكريك اكس بريم. اصلا هادي راه هي هادي، يعني غتبقى يكريك اكس بريم برافو زائد اش كاين يكريك بريم على اكس بريم بلاص يكريك بريم مبقاش بلاص يكريك بريم. يكريك بريم راه كاينه يكريك بريم اكس مبقاش بلاص اكس. سد القوس ندير اطوال اكس سكوند يكريك سكوند تافقي. دابا الا جيتو قارنتو هادي مع هاد الفوقاني، الا جيتو سميتو هادي كرونط اكس وهادي كرونط يكريك، اش غتولي؟ غتولي عندك كرونط اكس كرونط يكريك اطوال اكس سكوند يكريك سكوند. الا جيتي قارنتي هادي مع هادي غتلقى اكس بريم راه هي اكس سكوند، يكريك بريم راه هي يكريك سكوند، و اكس راه هي كرونط اكس، يكريك راه هي كرونط يكريك. متفقين؟ الوغ دابا انا غنحاول نرجع سطر وندير هنا كتساوي ونكمل لكم هنا. نكمل لكم هنا لحقاش ها الوطني نتوما راكم غترجعوا مع كتساوي غتكملوا مع كتساوي. انا دابا خايف دابا يكفاني الساعه هادشي علاش غندير لكم كتساوي هنا. ركزوا معايا دابا مزيان، ركزوا معايا شوفوا معايا دابا هادي. دابا هادي قارنوها مع هادي، هادي كرونط اكس قلنا هي هادي، وهادي اكس سكوند قلنا هي اكس بريم. اش كاين عندنا اكس يعني هي اكس بريم. هاي اكس سكوند. علاش؟ لحقاش اكس بريم دابا ولاتي اكس سكوند. نجيو للثاني شويه صعيبه تجيبو معايا الثاني يكريك هي هادي، يعني ولات بلاصتها هادي كامل، يعني غدير يكريك اكس بريم زائد يكريك بريم على اكس. متفقين؟ يكريك هي هادي كامل في اكس بريم يعني في اكس سكوند. هنا خصني ندير اقواس نتجابهم اقواس. عرفتي علاش؟ لحقاش دابا هنا كاين جمع وسطهم جمع، راه كاين هادي بوحدها. متفقين؟ خص دير الاقواس نتجابو من الاقواس، نتجابو عقلو نتجابو من الاقواس نتجابو. دابا غنديرو شويه عليكم هادي زائد غتبقى زائد. ها هي سيدي زائد يكريك بريم. قلبوا باش نقلبوا معايا هنا على يكريك بريم. هاد يكريك بريم هي هادي هي يكريك سكوند. هاي على اكس على اكس اكس هي اكس بريم يعني على اكس بريم. ونسد هاد القوس هذا حيد هادي عفوا نسد هاد القوس اللي هو القوس كبير تاع هادي. متفقين؟ نوصل دابا انا لهنا بغيت نقارن هادي مع هادي. كاين عندي اكس بريم اكس سكوند كاين عندي هي الاولى. دابا بغيت نقارن هادي مع هادي ميمكنش، خاص حتى نشر لواحد المقامات. دابا غنشر اش غتولي كتساوي اكس بريم اكس سكوند اكس بريم اكس غتولي ايكغيك اكس بريم اكس سكوند زائد ايكغيك بريم اكس سكوند على اكس. دابا فقط كنشر هنا كنشر زائد ايكغيك سكوند على اكس بريم. دابا متفقين معايا؟ دابا نتولف فقط نشر. متفقين؟ دابا بغينا نقارنو هادي مع هادي. دابا خصنا واحد المقامات اجي تبو معايا نقارن اكس بريم اكس سكوند. ها هي كاينه يكريك اكس بريم اكس سكوند. لا سمحوا لي بلاتي سمحوا لي نشوف لكم بلاتي. ان شاء الله ان شاء الله ياك ان شاء الله. انا عندي بحال واحد المقامات شوف ان شاء الله. متفقين؟ ان شاء الله. شوف هادي اللي جيتو قارنتو مع هادي ايكغيك ها ايكغيك اكس بريم اكس سكوند ها اكس سكوند. دابا بقات لك هادي يعني خص واحد المقامات تاع هادي. واحد المقامات غتولي اكس بريم اكس سكوند يكريك اكس بريم اكس سكوند
زائد مقام واحد هو إكس بريم. هادي فاش نضرب تعطاتني هي إكس بريم، إذا هادي نضربها في إكس بريم غتعطيني إكغيك بريم إكس سكوند إكس بريم. سمحولي هادي راه إكس بريم. شوفوا غنعاود نشرح لكم. شوفوا دابا ضربت إكس هاي إكغيك بريم إكس سكوند إكس بريم، هاي إكس سكوند تافقي زائد هادي إكغيك سكوند. إلا انتبهتو غتبقى إكغيك سكوند. دابا نوصل للمرحلة النهائية غنقارن. هادي راه هي هاي إكغيك بريم إكس سكوند إكس بريم، هاي إكغيك بريم إكس سكوند إكس بريم زائد إكغيك سكوند، هاي زائد إكغيك سكوند على إكس بريم إكس بريم. فالآخر اش غتقول؟ غتقول في الآخر كاع غتقول وبالتالي فإنه لكل إكس إكغيك إكس بريم إكغيك بريم وغتزيد حداهم إكس سكوند إكغيك سكوند، يعني بحال هكا غتقول بحال هكا غتقول لكل إكس بريم إكغيك بريم إكس سكوند إكس عفوا لا خصني ندير إكس إكغيك، هاي إكس إكغيك إكس بريم إكغيك بريم إكس سكوند إكغيك سكوند أبارتيان أ أو أس تلاتة، حيت عندي تلات العناصر. ولا شوف نحاول نكتبها لكم هنا. تقولوا لي كل إكس إكغيك إكس بريم إكغيك بريم إكس سكوند إكغيك سكوند أبارتيان أ أو أس تلاتة. واحد جوج تلاتة كاين تلات العناصر، فهمتوني؟ أبارتيان أ أو أس تلاتة حقاش كاينين تلات العناصر. غتقول فإن كتستنتج هادي هادي أقرا لكم هادي راه كتساوي هادي. هاديك الساعة غتقول وبالتالي فإن إطوال تجميع متافقين. دابا غنحاولو نبينو بلي إطوال كيقبل عنصر محايد. تبعو معايا. غنمسح السبورة ونخلي هاد القانون هذا مسح السبورة. دابا حنا القانون صنتو ليه. دابا حنا القانون معندناش تبادل، معرفناش واش تبادلي ولا لا. القانون معندناش تبادل متافقين. يعني باش تحدد عنصر محايد خاصك تنطلق، خاصك دير هاد علاقة باش كتحدد العنصر محايد. سمحولي باش كتحدد العنصر محايد خاصك دير لكل إكس كينتمي لأو تبين إل إكزيست، يعني وجود واحد أو أبارتيان أ أو، واحد المجموعة أو كيما كانت معها تلك إكس إطوال أو كتساوي إكس، أولا أو إطوال إكس كتساوي إكس. إلا قلت لكم إلا كان القانون تجميعي يكفينا استعمال علاقة وحدة بين هادو. إلا كان القانون إطوال تبادلي، عقلوا سمحوا لي عفوا سمحوا لي، إلا كان القانون إطوال تعقلوا، إلا كان القانون إطوال تبادلي ماشي تجميعي، تبادلي ماشي تجميعي تبادلي، يكفينا استعمال يعني الاستعانة بهذه العلاقة ولا بهذه لتحديد العنصر المحايد. إذا إلا كان القانون إطوال تبادلي فإنه يكفيكم الاستعمال إما هذه العلاقة ولا هذه العلاقة، وذلك لتحديد العنصر المحايد. برافو عليكم متفقين. ركزوا معايا دابا هنا شنو غنديرو؟ دابا شويه عليكم تصنتو. دابا هنا ما عطيكش قانون التبادلي ولا لا، مكاينش. دابا شنو غنديرو؟ غنقول لي يكن العنصر المحايد في أو مزودة بقانون تركيب داخلي إطوال، ولكن أو هنا عندي كوبل، يعني شنو خصها تكون؟ خاص تكون ليكن الزوج أو بريم مع أو كتب خاص تنتمي إلى إطوال، يعني هاد العنصر أو مخصوش يكون كيساوي صفر. متفقين؟ يعني أنه
لكل إكس كينتمي لكل إكس و إيكغيك، لحقاش عندي زوج، لكل إكس و إيكغيك كينتمي أو، عندنا إكس إطوال إيكغيك، إكس إطوال تانا عفوا أو كتساوي أو إطوال إكس تتساوي إكس. متفقين؟ غندير لدينا دابا، ولكن تصنتو كيف كتشوف عندي كوبل، يعني هادي مخصهاش تكون، يعني كي خصها تكون خص ندير يعني أن، أنا نشرح لكم أن عندي كوبل خاصك دير إكس إيكغيك إطوال أو بريم تتساوي أو بريم إطوال إكس إيكغيك تتساوي إكس إيكغيك. متفقين؟ دابا غنطلق من هنا وهادي كتساوي، غندير لدينا إكس إيكغيك إطوال أو بريم تتساوي إكس إيكغيك. اش خاص عطينا؟ اش تكافئ لينا؟ نورمالمون خصني نكتب لنا، خصني نكتب توكال، ولكن لقيت زعما غتفهم شي ساعه غنحاول نرجع لكم السطر. اش غتكافئ؟ هادي هي يعني عطاك إكس أو، دابا أو راه هي إكس بريم، أو بريم راه هي إيكغيك بريم، فاصلة نقطة، إيكغيك فين هي إيكغيك دابا هنا؟ ها هي إيكغيك، إكس بريم هي أو، هاي زائد إيكغيك بريم هي أو بريم. علاش؟ على إكس، يعني على إكس اش تساوي إكس إيكغيك. ملي غتقارن هادي مع هادي اش غتلقى؟ غتلقى بلي إكس أو راه هي إكس، ألوغ إكس أو تتساوي إكس، وهادي شحال؟ هي إيكغيك، إيكغيك أو زائد أو بريم على إكس تتساوي إيكغيك. درت لحد دابا والو، دابا غنجبد أو، أو بما أن إكس كتنتمي لإيريطوار يعني إكس كتخالف الصفر، شنو غندير؟ غندير بما أن إكس تخالف الصفر فإن، حقاش بغيت نقسم على إكس خاص تكون كتخالف الصفر، هاي إكس كتنتمي إكس هاي إكس كتنتمي أو، معنى أن إكس كتنتمي لإيريطوار يعني معنى أن إكس كتخالف الصفر، وبما أن إكس كتخالف الصفر فإن أو تتساوي واحد، إيكغيك أو زائد أو بريم على إكس تتساوي إيكغيك. هاد أو غنعوضها بواحد، يعني اش غتولي؟ غتولي أو كتساوي واحد، إيكغيك زائد أو بريم على إكس تتساوي إيكغيك. هذا غنصيفط للطرف الآخر، يعني أو غادي تولي تساوي واحد، أو بريم على إكس غتولي تساوي زيرو. هادي غير نصيفط للطرف الآخر، يعني هي أو بريم كتساوي زيرو. غنديرو إذن أو بريم تساوي واحد زيرو. هذا ما كيعنيش بلي هذا هو العنصر المحايد، بما انه بقى عندك قانون دعم تبادلي ما غتكتفيش تبع العلاقه وتقول هذا هو العنصر المحايد، خاصك تدير عاوتاني هاد العلاقه تطلق منها عاوتاني وتلقى نفس العنصر اللي خرج لك هنا، تلقى هذا، تلقى العنصر المحايد اللي خرج لك هنا نفسه، لحقاش العنصر المحايد كيكون وحيد، العنصر المحايد كيكون وحيد. ما حدا باقي ما بينش انا قانون تبادلي ميمكنش تكتفي بهادي، خاص دير هادي الاولى غيدير لا هاديك الساعه المره الثانيه غنديرو هادي. دابا هادشي عطاتنا بريم عطاتنا هي واحد زيرو، غندير هادي خاصها تعطيني نفس العنصر المحايد. متفقين؟ دابا غنمسح السبوره باش نحاول نكمل لكم شنو غندير عاوتاني. غندير ولدينا ايضا، نهار الامتحان الوطني نديرو بحال هكا، ولدينا ايضا اش غديرو؟ صنتو لي دابا انا درت هادي كتساوي هادي، متفقين؟ هادي كتساوي هادي، شوفو واش درت، هادي كتساوي هادي، دابا غندير هادي كتساوي هادي، او بريم اطوال اكس إيكغيك تساوي اكس إيكغيك. متفقين؟ دابا هادي شوفو معايا مزيان، قارنو لي معايا، هادي قارنو لي معايا، اكس هي او، إيكغيك هي او بريم،
اكس بريم راهي اكس، ايكغيك بريم راهي ايكغيك. هنا اكس اكس بريم يعني هي او اكس، ايكغيك اكس بريم هي او بريم. هنا كاينه ايكغيك هي او بريم، اكس بريم يعني هي اكس، هاي زائد ايكغيك بريم على اكس زائد ايكغيك بريم. هنا هي ايكغيك على اكس. دابا كيف كتشوف لنا اكس هي هادي، اكس هي او تساوي اكس فاصلة ايكغيك. دابا ملي غادي تقارن هادي مع هادي اش غتلقى؟ او اكس كتساوي اكس. نفتح السبورة باش نحاول نكمل ليكم. غنخلي هادي باش نحاول نقارن مع العنصر المحايد اللي غنوصل ليه دابا من هنا. غنلقى او اكس هي او اكس، سمحوا لي او اكس هي اكس، او بريم اكس زائد ايكغيك على او كتساوي ايكغيك. هاي او بريم اكس زائد ايكغيك على او كتساوي ايكغيك. متفقين؟ دابا غندير بما ان عاوتاني اكس خاصها تخالف الزيرو، فإن او اش غتساوي؟ هي اكس على اكس هي واحد. متفق؟ هاد او بريم اكس زائد ايكغيك على او كتساوي ايكغيك، هاد او غنعوضها بواحد، فاش غتجيني؟ يعني غتجيني او كتساوي واحد او بريم اكس زائد ايكغيك على او، يعني ايكغيك على واحد هي ايكغيك، غتساوي ايكغيك. متفقين؟ يعني اش غتساوي؟ عقلوا على هادي، عقلوا على هادي مزيان. يعني اش غتساوي؟ غتساوي او غادا تساوي واحد، او بريم اكس غتساوي زيرو، حقاش ايكغيك ناقص ايكغيك. دابا او كتساوي واحد، او بريم كتساوي زيرو. اذا هنا فين هو العنصر المحايد؟ اذا واحد، اذا او بريم ولات هي واحد زيرو. واش هي هذيك اللي قلت لكم كانت دابا ملي درنا هادي كتساوي هادي، هادي كتساوي هادي، حصلنا على عنصر محايد اللي هو او بريم كيساوي واحد زيرو اللي هو كان مكتوب هنا. وملي درنا هادي كتساوي هادي، حصلنا ايضا على عنصر محايد اللي هو واحد زيرو. كيف كيبانو لك؟ متساوي، يعني كاين عنصر محايد واحد صافي. الوغ غادير في الاخر غتروميو في ان اطوال يقبل عنصر محايد وهو او بريم كيساوي واحد زيرو وصافي غتساليتي. دابا بقى لك العنصر المماثل، العنصر المماثل صنتو. دابا غنحاول ندوز لكم العنصر المماثل، غنفتح السبوره باش نحاول ندوز لكم العنصر المماثل. عقلوا على عنصر محايد واحد زيرو، عقلوا عليه. المهم هو نخليه باش يلاه عاجبني باش غنحدد العنصر المماثل. دابا حنا ما عندناش قانون التبادلي ولا، عندنا فقط القانون التجميعي. كيف شفتوا اش قلت لكم في واحد الخاصيه، قلت لكم في العنصر المماثل، قلت لكم الا كان القانون اطوال تجميعي فانه يوجد عنصر مماثل وحيد، يوجد عنصر مماثل وحيد. قلتها لكم، قلت لكم الا كان قانون اطوال تجميعي فان العنصر المماثل كيكون وحيد. دابا حنا ما عندناش القانون واش تبادلي ولا لا، راه ما نكتفوش بوحده من العلاقات الثالثه. دابا نذكروا بالعنصر المماثل. كنتي خاصك تبين لي كل اكس كينتمي او il existe واحد اكس بريم appartient à او دي اكس بريم، اكس بريم tel que x fois x prime est égal e، او لا اكس هذه اكس بريم كتساوي او، كتطابق اما من هنا ولا من هنا. الا كان قانون تبادلي كتطابق اما بهذه ولا بهذه، واحده من العلاقات صافي كافيه. دابا في هذا الحال القانون ماشي تبادلي، ما عرفناش حنا واش تبادلي ولا باقي ما درناش. متفقين؟ الوغ شنو غنديرو في هذا الحال؟ غنديرو ليكن بحالو بحال العنصر المحايد، درنا اكس بريم هو العنصر، ولكن عندك كوب. يعني اش خاصك دير؟ خاصك دير ليكن اكس بريم ايكغيك بريم هو العنصر
ماتي مثلا للزوج ولا للعنصر اكس ايكغيك بحال اكس بريم كتسمى مماثلة اكس. هادشي اللي درت فاش في او مزود القانون التركيب الداخلي اطوال، يعني هاد اكس بريم ايكغيك بريم خاصها تنتمي ل مزود القانون التركيب الداخلي اللي هو اطوال. متفقين؟ دابا شنو غندير؟ غنعقلو على هادي واحد زيرو، غندير لدينا شويه لي غندير يعني عفوا يعني انه لكل اكس ايكغيك ابارتي ا او عندنا اكس ايكغيك اطوال اكس بريم ايكغيك بريم اش تساوي اكس بريم ايكغيك بريم اطوال. بحال هكا دابا درتي هادي غندير هادي اكس ايكغيك اش خاصها تساوي؟ خاصها تساوي العنصر المحايد. دابا حنا العنصر المحايد هو او او بريم، يعني غدير او او بريم وغدير يعني ان لكل اكس و ايكغيك ينتمي الى او عندنا سدي اكس ايكغيك اطوال اكس بريم ايكغيك بريم تساوي اكس بريم ايكغيك بريم اطوال اكس ايكغيك او او بريم. شحال هاد او او بريم؟ هي واحد زيرو. متفقين؟ دابا انا غنطلق من الاول، غنطلق من هنا كتساوي هادي، غندير لدينا اكس ايكغيك اطوال اكس بريم ايكغيك بريم تساوي واحد زيرو. هادي راه هي هادي نفسها. الوغ هادي غنحاول نكتبها كامل. اش غدير في اش اكس بريم فاصلة إيكغيك إكس بريم زائد إيكغيك بريم على إكس اش تساوي؟ واحد زيرو. شوية عليكم دابا قارنوا لي هادي مع هادي إكس بريم راه هي واحد، هاي يعني إكس بريم هي واحد، إيكغيك إكس بريم زائد إيكغيك بريم على إكس تساوي زيرو. دابا هنا جبدو لي إكس بريم، ولكن كيف كتشوف خاصك تقسم على إكس، راك غتقسم هنا على إكس، ولكن بغيت تقسم على إكس خاص إكس تكون كتخالف صفر. إكس لاش كتنتمي؟ مجموعة او، يعني اكس كتنتمي لمجموعة، يعني اكس ايكغيك كتنتمي لمجموعة او، يعني او هي ار ايطوال ار. شنو هي اكس؟ سمحولي شنو هي اكس ايكغيك ابارتيان ا ار ايطوال فوا ار، معناه ان اكس كتنتمي لار ايطوال، ايكغيك كتنتمي لار، معناه ان اكس خاصها تخالف الصفر. الوغ اش غدير؟ غدير بما ان اكس تخالف الصفر فإن اكس بريم غادي تساوي واحد على اكس. هاد اكس بريم غنحاول نعوضها هنا إيكغيك إكس بريم زائد إيكغيك بريم على إكس تساوي زيرو. متفقين؟ يعني إكس بريم تتساوي واحد على إكس. هاد إكس بريم غنحاول نعوضها هنا اش غتولي؟ غتولي إيكغيك واحد على إكس اللي هي إيكغيك على إكس زائد إيكغيك بريم على إكس تساوي زيرو. تقدر هنا توحد المقامات إلا بغيت توحد المقامات. متفقين؟ المهم انا غنحاول نمسح السبوره، نمسحها ليش نحاول نكمل لكم هنا. هنا غتبقى اكس بريم تتساوي واحد على اكس، نوحدو هنا المقامات اش غتولي؟ مقام واحد هو اكس إيكغيك زائد إيكغيك بريم تتساوي زيرو. غنمسح هادي عاوتاني باش نكمل لكم هنا، يعني اكس بريم كتساوي واحد على اكس. خصني نجبد إيكغيك بريم عاوتاني حيت عنصر مماثل لنا هو اكس بريم إيكغيك بريم، إيكغيك زائد إيكغيك بريم تتساوي زيرو. شوف مزيان، خاص إكس طلع الفوق، إكس زيرو هي زيرو، معناه أن إيكغيك زائد إيكغيك بريم كتساوي زيرو، معناه أن إيكغيك معناه نمسح السبورة، معناه أن إكس بريم كتساوي واحد على إكس، إيكغيك بريم كتساوي ناقص إيكغيك. إذا هنا إكس بريم إيكغيك بريم اش ولا عندنا؟ ولا عندنا هو الكوبل واحد على إكس وناقص إيكغيك. متفقين؟ دابا وصلنا لهاد النهاية.
دابا اش خاصنا دابا ندير؟ خاصنا نطابقو عاوتاني ما هنا كدير، حقاش هنا معندناش قانون التبادل كي قلت لكم نكتفيو بعلاقه وحده، خاصنا نكتفيو بهادي وبهادي، خاصنا نكتفيو بهادي كتساوي هادي وهادي كتساوي هادي، متفقين؟ او دابا حنا درنا هاد الاولى كتساوي هادي، باش نديرو الثاني كتساوي هادي، بصح الصفوره غدير ولدينا ايضا غدير اكس بريم يكريك بريم اطوال اكس يكريك كتساوي واحد زيرو. يعني اش دابا هادي اش بغيت نقصد بها؟ هاد اكس هادي اكس بريم هادي عفوا اكس بريم هادي دابا نرجع لكم هادي هي هادي كتساوي هادي، هادي نحسبها هاي بلاص اكس نرومبلاسي في اكس بريم، هي اكس بريم اكس يكريك غترومبلاسا في يكريك بريم، و اكس بريم غترومبلاسا في اكس، يكريك بريم غترومبلاسا في يكريك، اكس غترومبلاسا في اكس بريم. نتمنى وحده باش تكونوا فهمتوني في هاد القضيه هادي، متفقين؟ دابا غنحاول نفتح السبور باش نحاول نكمل لكم. غنحاول دابا نكمل لكم هنا. دابا من هناش كتستنتج ان اكس بريم اكس كتساوي واحد، هاي وهادي كتساوي زيرو، يعني يكريك بريم اكس زائد يكريك على اكس بريم تتساوي زيرو، معنى ان اكس بريم اكس، ولكن تصنتو يعني لو بغيت نجبد لنا اكس بريم كيف كتشوف غنقسم على اكس، خاص اكس يكون عاوتاني كيخالف صفر، غنديرو بما ان تان اكس تخالف صفر فإن اكس بريم تتساوي واحد على اكس، وهادي غتبقى يعني يكريك بريم اكس زائد يكريك على اكس بريم تتساوي زيرو. دابا هاد اكس بريم غنعوضها بواحد على اكس، دابا عقلو على هادي، يعني اكس بريم تتساوي واحد على اكس يكريك بريم اكس زائد يكريك، هاد اكس بريم هي واحد على اكس، هاي واحد على اكس تساوي زيرو. هنا غنضرب في المقلوب، فهمتوني؟ في المقلوب يعني اش غتولي؟ غنمسح الصبور باش نحاول نكمل لكم هنا، يعني اكس بريم تساوي واحد على اكس يكريك بريم اكس زائد اش يكريك اكس تساوي زيرو، متفقين؟ هنا واش تقدر تعمل باكس الا بغيت تعمل، الا بغيتش تقدر تصيفط هاي الطرف الاخر، يعني غتولي اكس بريم تتساوي واحد على اكس، الا بغيت تعمل هنا باكس عملها تولي اكس عامل يكريك بريم زائد يكريك كتساوي زيرو، يعني اكس كتساوي زيرو يكريك زائد يكريك بريم كتساوي زيرو. هاد اكس كتساوي زيرو واش ممكن؟ اكس كتنتمي قلنا الايرطوال، يعني هادي خاصك تكتب حتى لا يمكن، وغادير اذا يكريك غتساوي ناقص يكريك بريم غتساوي ناقص يكريك، متفقين؟ ولا تقدر صيفط هاي الطرف الاخر، اش غتولي؟ يكريك بريم اكس كتساوي ناقص يكريك اكس، معناه ان اكس بريم كتساوي واحد على اكس يكريك بريم غادي تساوي ناقص يكريك، وغدير ومنه فإن اكس يكريك غتساوي هي هادي اكس بريم، غدير ومنه فإن اكس بريم يكريك بريم غتساوي بين قوسين واحد على اكس وناقص يكريك. كيف كتشوف منين انطلقنا من هنا ومنين انطلقنا من هادي كتساوي هادي، عطاتنا واحد العنصر مماثل اللي هو هذا، ومنين انطلقنا من هنا من هنا درنا اللي كتساوي عطاتنا واحد العنصر مماثل اللي هو هذا. واش كيف كتشوف واش عطاك نفس العنصر المماثل ولا لا؟ نفس العنصر المماثل، الوغ اش غتقول في الاخر؟ غتقول ومنه فإن، غنمسح الصبر نقول لكم اش تقولوا في الاخر، غتقول ومنه فإن مماثل اكس إكريك بالنسبة ولا مماثل الزوج اكس إكريك بالنسبة ل مزود بقامتك كي داخل اللي هو إطوال هو
واحد على إكس فاصلة ناقص إكغيك، ومنه فإن أو إطوال يقبل عنصر مماثل وهو واحد على إكس فاصلة نقطة ناقص إكغيك. غنشوف ومنه فإن أو مزودة بقانون التركيب داخل إطوال غتكتبها يقبل عنصر مماثل وهو واحد على إكس فاصلة نقطة ناقص إكغيك، وبالتالي فإن أو إطوال زمرة. صافي غتجاوب فيها السؤال الأول. دابا قالك هل الزمرة أو مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو إطوال تبادلية؟ شوية عليكم. دابا وصلنا دابا للسؤال الأخير، باش تبين الزمرة تبادلية خاصك تحسب هادي وتحسب المقلوب تاعها، غادي ولا دينا. باش تبين الزمرة تبادلية خاص هادي تكون كتساوي إكس بريم إيكغيك إطوال إيكغيك بريم. دابا كيف كتشوف عندك الزول اش غنديرو؟ لدينا لكل إكس إيكغيك، ولا نكتبو ليكن عوض هادي نكتبو ليكن إكس إيكغيك و إكس بريم إيكغيك بريم عنصران من أو. غنقول لدينا دابا إكس إيكغيك إطوال إكس بريم إيكغيك بريم اش غادي تساوي؟ إكس بريم إيكغيك إكس بريم زائد إيكغيك بريم على إكس. وغنطيب هادو غندير هو إكس بريم إيكغيك بريم إطوال إكس إيكغيك إكس بريم إكس. شوف هاد إكس ولات بلاصة إكس بريم وهاد إكس بريم ولات بلاصة إكس، يعني قلبت هادو فاصلة نقطة إيكغيك إكس بريم. فين هي هنا إيكغيك؟ هنا فين هي هنا إيكغيك؟ سمحولي هنا فين هي إيكغيك؟ هنا شوف إيكغيك هنا فين هي إيكغيك بريم. هاي إكس بريم هي إكس هاي زائد إيكغيك بريم على إكس، يعني إكس ولات هي إكس بريم إيكغيك بريم ولات هي إيكغيك. دابا قارنو ليا هاد الأولى مع هاد الثانية. شنو غنديرو؟ غنديرو إذن لكل إكس وإيكغيك وإكس بريم وإيكغيك بريم ينتميان إلى أو كاري، عندنا إكس بريم إيكغيك بريم إطوال إكس إيكغيك تخالف إكس إيكغيك إطوال إكس بريم إيكغيك بريم. هادي سمحولي راه إيكغيك بريم إيكغيك بريم إيكغيك بريم. اش غتقولو؟ غتقولو بالتالي فإن قانون إطوال ليس تبادلي، ومنه فإن أو مزودة بقانون تركيب داخلي إطوال ليست زمرة تبادلية. صافي. المهم هاد الحصة هادي غنتفق معكم بهاد القدر هذا. الحصة المقبلة إن شاء الله غنحاول نضيف لكم واحد التطبيق آخر بحالو إن شاء الله. يلا خليكم دابا في أمان الله.